الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقيه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اللهم نقيه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد ونقيه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدله دارا خيرا من داره. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله جنة الفردوس. اللهم أدخله جنة الفردوس. اللهم أدخله جنة الفردوس وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم هذا عبدك عتيق الله عبدك ابن عبدك ابن أمتك أنت خلقته وأنت هديته للإسلام وأنت كبست روحه وأنت أعلم بسره وعلانيته أنت أعلم بسره وعلانيته. اللهم إن كان محسنا فزد فيه إحسانا وإن كان مسيئا فتجاوز عن لسانه. اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم جئنا أشفاء فاغفر له. اللهم جئنا أشفاء فاغفر له. اللهم جئنا أشفاء فاغفر له. اللهم هذا عبدك. اللهم هذا عبدك أنت خلقته وأنت هديته للإسلام وأنت أعلم بسره وعلانيته. اللهم عبدك احتاج إلى رحمتك وأنت غريب عذابه. اللهم عبدك عتيق الله احتاج إلى رحمتك وأنت غريب عذابه. احتاج إلى رحمتك وأنت غريب عذابه. إن كان زاكيا فزكيه وإن كان خاطئا فتجاوز عنه. إن كان زاكيا فزكيه وإن كان خاطئا فتجاوز عنه. اللهم اغفر له وارحمه واخلفه في عقبه في الغابرين وارفع درجته في المهديين
وارفع درجته في المهديين وألحقه بالنبيين والصديقين والشهداء والصالحين ألحقه بالنبيين والشهداء والصالحين اللهم اغفر له وارحمه اللهم اغفر له وارحمه وأدخله الجنة اللهم اغفر له وارحمه وأدخله الجنة اللهم عبدك كلها في ذمتك وحبل جوارك فقه من فتنة القبر وعذاب القبر وأنت أهل الوفاء والحق فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم الله أكبر اللهم اغفر اللهم رحمه بما فحي الإسلام اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا السلام عليكم ورحمة الله